أسعد الله أوقاتكم بكل خير ولقاء متجدد من عالم من المساجد. نتحدث في هذا اللقاء عن فكرة أشبه بما تكون بالفكرة التجريدية من كونها مسجد قائم بذاته. نتحدث عن فنان سعودي شاب حاول أن يعيد تفسير مفهوم جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وأن يتعامل مع كثير من القضايا التي تمس هجرة المسلمين إلى بلاد غير المسلمين وتشتتهم في أصقاع الأرض. فكرة المسجد الذي يتعامل مع الخلاء ويصنع فضاء يشعرنا بوجود المسجد. الفنان السعودي عجلان غارم من خلال بنائه لمسجد تجريدي يعني مصنوع من الفولاذ والشبكة الفولاذية بمئذنة وقبة وتأثيث بسيط، حاول أن يخلق فضاء المسجد من جديد. بدأ الفكرة ونقلها إلى أماكن مختلفة، شارك في بينالي فانكوفر في كندا قبل عدة سنوات في 2018. ويعني أعتقد أن هذا المسجد المثير الملفت ليس لكونه مسجد يعني ثابت المكان، لكنه مسجد يمكن نقله من مكان إلى آخر، ممكن يعني بناؤه في أماكن مختلفة، ممكن أن يكون عبارة عن يعني إشارة لوجود المسجد أو تحديدا لمكان الصلاة. من المعروف أن الصلاة في الخلاء هي جزء من يعني مفهوم التأمل، مفهوم الصلاة، مفهوم الانفراد يعني بالله سبحانه وتعالى في أثناء العبادة. حتى فكرة المشروع أو فكرة المسجد الذي يقدمه غارم يعني مرتبطة بعنوان حقيقة مثير ملفت، للجنة أبواب كثيرة، وهذا حقيقة يعني عنوان في يعني جوهره عنوانا فلسفيا. ما هو المقصود بأن للجنة أبواب كثيرة؟ المقصود هنا ليس بالضرورة أن نشيد مساجد عملاقة ومكلفة، ممكن أن يكون فضاء بسيطا يعني في الصحراء مع شبكة من الفولاذ تصنع هذا المكان الذي يمكن أن نؤدي فيه الصلاة، وممكن أن يصنع مجالات متعددة يعني التأمل، ويعني كذلك يعني الشعور بالاحتواء والشعور يعني وجود مكان العبادة. في اعتقادي أن كذلك يعني مفهوم للجنة أبواب كثيرة هي دعوة حقيقة مفتوحة لعمارة حد الكفاية في المسجد، عمارة يجب أن نفكر فيها حقيقة بتفاصيلها التقنية، بتكوينها الفراغي، بدراساتنا المتعمقة الاجتماعية التي يفترض أن نصنع مساجد مرنة مرتبطة بأعداد المصلين، لا أن نصنع مساجد لا يؤمها إلا القليل من المصلين من أجل المباهاة والقول أننا يعني قمنا ببناء مساجد عملاقة وضخمة. حقيقة هذا العمل الفني، لأنه يعني هو جزء من عمل فني حقيقة، لكن هو عمل فني يمكن استخدامه، عمل فني يمكن الصلاة فيه، يؤكد يعني المقدرة الواسعة للفن لخلق أفكار جديدة في عمارة المسجد. ليس فقط التقنية، ليس فقط يعني المصمم المعماري أو المعماري من يقوم بخلق الأفكار وبناء الأفكار الجديدة لعمارة المسجد، لكن ممكن الفنان أن يساهم في خلق مسجد مختلف، بدلا من أن يعني يصرف وقته للزخرفة والتلوين، وإن كان هذا شيء مهم، لا أنكر أبدا على عمارة المسجد الزخرفة والتلوين، لكن حقيقة المسجد يميل إلى التقشف، يميل إلى حد الكفاية، يميل إلى البساطة،
يميل إلى الوضوح، يميل إلى الارتباط بالبيئة الطبيعية والخارجية، يميل للانفتاح على السماء وعلى الفضاء الخارجي أكثر بكثير من الانغلاق والتزيين ويعني المبالغة في العمارة. هذا العمل الفني حقيقة يعني يقدم هذه الأفكار جميعا بصمت، دون أن يتحدث الفنان كثيرا، دون أن يقول ماذا يعني يفكر فيه، دون أن يعني يطرح فلسفته بالكلمات، طرحها من خلال تكوين بسيط لمسجد يمكن نقله من مكان إلى آخر، يتفاعل مع الفضاء الخالي. هو مسجد للخلاء، لكنه مسجد يعيد تعريف الخلاء، يعيد تعريف المكان الذي حوله. عندما يعني يبنى هذا العمل الفني البسيط في أي مكان، هو يعيد تعريف هذا المكان بالكامل بمدينته التي يعني عبارة عن أعمدة فولاذية يعني مفرغة بقبته الرمزية، بفضائه الذي يعني محاط بشبك من الحديد. كل هذه التكوينات البسيطة تخلق المكان، وليس فقط مكان الصلاة، هي تخلق المكان بشكل عام. هي توجد نفسها كمرجع للفضاء الخالي أو للخلاء. وبالتالي وكما هي عادة عمارة المسجد، هي عمارة استدلالية، هي عمارة تصنع الأمكنة، هي عمارة تخلق هذا الإحساس وهذا الارتباط بالمكان. لكن في نفس الوقت كونه عملا فنيا بسيطا مجردا يحمل الكثير من الفلسفة، فلسفة الزهد، فلسفة التقشف، فلسفة البساطة، فلسفة المرونة. لذلك نعتقد أن هذا العمل يعني يدعو الفنانين التشكيليين، يدعو النحاتين، يدعو. وسبقا تناولنا يعني أحد الأفكار لأحد النحاتين في كرواتيا، كيف تم تحويل عمله الفني إلى مسجد بتكوين يعني هندسي جيومتري معقد، لكنه مشتق من هذا التكوين الفني. لكن في حالتنا اليوم حقيقة نتحدث عن عمل فني أشبه بالعمل التجريدي، أشبه بالفكرة أو بداية الفكرة، لكنه يستعيد مبدأ جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، ويؤكد على أن المسجد هو عمارة اللحظة والمكان. فاللحظة التي يعني يدعى فيها للصلاة، أن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، سوف نجد هذا المكان في الخلاء الذي يقول أن الأرض مسجدا وطهورا، فمرحبا بكم للصلاة. أعتقد أن هذه العلاقات الفلسفية البصرية المبسطة تفتح يمكن مجالات واسعة للمعماريين أن يعيدوا التفكير في عمارة المسجد، وللمهندسين وصناع التقنية أن يطوروا أنظمة لعمارة المساجد ليست كتلك الأنظمة التي يجب أن تكون معقدة ومبالغ فيها ومكلفة. ممكن أن تساهم في أن يكون المسجد المنتشر في أصقاع الأرض ويبلغ حوالي 4 مليون مسجد، أن يكون مسجدا عميقا جدا في يعني ارتباطاته بالمحيط العمراني، دون يعني تكلف ودون إقحام يعني لتفاصيل غير ضرورية على المسجد حتى يكون ملفتا للنظر. أعتقد أن الدرس المهم الذي يمكن نتعلمه أن هناك كثير من الأفكار التي يمكن لم نتوقعها أو لم نفكر فيها في يوم من الأيام، قد تكون هي الأفكار التي تصنع عمارة المسجد في المستقبل. لذلك هذه الدعوة المفتوحة للجميع، أتمنى أن تتلقى يعني منكم استجابات تجريبية، لأن هذه تجربة مهمة جدا، وعمارة التجريب هي عمارة المستقبل دون شك. ألتقي مرة أخرى بكم بإذن الله تعالى مع فكرة أخرى في مكان آخر، مع مسجد آخر في عالم من المساجد.